اموات گذشتگان همه مؤمنین و مسلمین، اموات گذشتگان این جمع، شهدای کویته، شهدای غرب کابل، بر محمد و آل محمد صلوات. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. یا ایها الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. صدق الله العلي العظيم.